صلى على محمد وآل محمد. ويا وين اللي يدور الجوز واللوز والنوتيلا وباوع المقطع للاخير. عم هاي تصويرها ما واضح. وين اللي يدور الفول؟ صلى على محمد وآل محمد. هذني 32 فحل عمي، ربع فرخ بالحله، حمامات كلهن بغداديات، من عدا اثنين مو وياهن عمي، خوات ذنيك هذا واحد. يعني هسه راح اصور لكم وياهن، وبعد فحل بيهن طابات منا من الزروف. تحياتي للمحافظات. وين اللي يدور النوتيلا عمي؟ وياهن شامل باصفر وشامل باحمر. هذن الحمامات خط طول، كفيلكم علي خط طول. صلى على محمد وآل محمد. هذا البغداد الصحيح عم، هاي ربع فرخ طق البيض، هاي تطير بالحله وحاليا بالجفن. عمرها سنتين عمي، طيور بلابل مو بالتصوير. وهذا الثاني شوفون مشعشل، هذن خوات بن عمي، لان حمامات هم خط طول مال الكوت، تصويرهن موجود. اللي يريد حمام بخدمته بيهن وفحل بيطخ هذا عم الحلي. لان حمامات تقريبا 32 فحل او 28 فحل ما حاسبين. هذن بالتصوير شكل، ومن تجي شوفن شكل عمي. اذا مو نوتيلا كفيلك علي ما ابيع لك. هذن خواتم مال الكوت عمي، لان هم خواتم، لان 16 حمام، لان طيور يابسات، راح البورندي وياهن كمرني. قال اللي يريد طيور عمي خليه يتعنى، هو على ما رجع فارغ. حمامات خط طول. تحياتي للمحافظات. صلى على محمد وآل محمد. هذا طير من عمي، ابسل لك اياه بس الكفيلك علي، بس ابسل لك اياه. وين اللي يدور الغر خليه يتقدم. حمام علفك بهالحره فك لك اياه كفيلك الحسين. تحياتي للمحافظات، لان مال الحلة وعندي مال الكوت.